مين معنا اليوم؟ فرح، مين هدول؟ هدول هذا جديد. اليوم معنا ضيوف بالحلقة، ضيوف واللي هم fans لماما سيما. إذا أنتم جداد على القناة ما تنسوا تشتركوا بالقناة، بس عليكم إيش تعملوا؟ subscribe. وينه؟ هيا. وإيش كمان؟ الجرس. ويلا نبلش نعرف مين ضيوفنا. آسيا ونورة. نورة والله حفظت. سلمى. ححو وليث وفرح وأنا ماما سيما. اليوم حلقتنا كثير مشوقة، احذروا ايش رح نعمل مع ضيوفنا. واللي هو كوكتيل السلايم. أنا حبيت أنظف البيت، فكل هدول السلايمات اللي بقيت عندي قررنا ايش؟ نخلطها مع بعض، لأنه في كثير ناس طلبوا نعمل خلط كل السلايمات، فيلا نبلش. شوفوا كل هاي السلايمات، هلا رح اعملهم امتحان. يلا كل واحد يمسك سلايم. ايش هذا الاسود؟ مين بتذكره؟ يي iceberg. لا. black slime. لا. soda slime. لا، هذا سلايم المغناطيس. شوفوا كيف صار. magnetic slime. crunchy slime. foam slime. ال foam slime اللي استعملنا فيه، استعملنا فيه نزليه. crunchy ball. وايش كمان في سلايمات؟ يلا حطوا. cloud slime. هذا ال cloud slime اللي عملنا فيه من ايش؟ من ال diapers. شوفوا كيف لساته والله ظابط. هاي crunchy slime، شوفوا كيف شكله من هون، ورجيهم من هون. wow، في stars، في stars من تحت و balls. هي glitter slime. مين ال cameraman معنا اليوم؟ رح اترك لكم رابط قناته، كمان عنده قناة واللي هو عم بيساعدنا اليوم بالتصوير. وفي فرح عملت مرة galaxy slime بيبي، صح فرح عملتيه بيبي؟ شوفي هذا. فرح احطه. ليك تحطه؟ ليك استنى، ليك تبلش. هي crunchy slime. شوفوا هي crunchy slime كمان، هاد دايب بس برضه حط. هاي ايش؟ فرجيهم شو. هي rubber slime. rubber slime. wow، كل هذا ال rubber slime. يي جبتوه على ايدي كمان، يلا على ايدي. شوفوا كل هذا السلايم لسه في كمان، لسه في كمان اثنين، ولازم اورجيكم. شوفوا كل السلايمات هون. يلا هلا نخلطهم كلنا مع بعض. هيا عم بيخلطوا السلايم. خبصوا حالهم كلهم بالسلايم. شوفوا لهي. هلا رح ينظفوا كلهم، كلهم رح ينظفوا معانا هلا. هلا رح احط لكم شوية برسيل عشان عم يلزق. هيا بس فيه كتير اشياء. شعرك كمان اجى على الشعر، رح اترك لكم فيديو كيف تقيموه اذا اجى على الشعر كمان، وكيف تصلحوا السلايم. لا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تشتركوا بالقناة، حط لكم روابط قنوات مين عنده قنوات منهم تحت. ما تنسوا تعملوا share للفيديو وتعطونا like.